أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة. أولئك أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة. فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل. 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 سين سين بالرسل باریک کرے. بالرسل. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم. ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف. وقالوا قلوبنا غلف. بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. بل لل- بل لل- بل لل- بل بل لل- لعنهم بل لعنهم الله بكفرهم بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ففل- فقليلا ما يؤمنون. जी अब दोबारा पढ़िए. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة. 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 فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. فلا يخفف عنهم العذاب
ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم. ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف وقالوا قلوبنا غلف. بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون بل لع- بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. بل لعنهم الله بل لعن بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون بل لعنهم الله بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. بل لعنهم الله بكفرهم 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 فقليلا ما يؤمنون فقليلا ما يؤمنون.